حجمها كلش صغير، بالضبط عينا بيت سبونج بوب. ومو بس هيك، جايب لك النسخة مالتها العملاقة، جايب لك الاناناساية الثقيلة. شوف ايش قد راسي. هاي اناناس، sorry، هاي اناناس بطعم المانجا. راح تقول لي شنو المانجا؟ المانجا هسه طلع لك اياها، جايب لك جا. اصبر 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 اصبر. تعالوا خلي ناكل بيت سبونج بوب الصغير وناكل بيت سبونج بوب الكبير. خلونا نقطع بيت سبونج بوب، خلينا نقص الراس مالتها منه. okay، شوفوا قصيناها، وخلي شلون نقشرها، وخلي نقص شوية منها هيجي. okay، عموما انا قشرته بهاي الطريقه. تعالوا خلينا نجرب هذا الاناناس الصغير. طبعا طعمه يختلف عن طعم الاناناس اللي يبيعوه بالسوق، تمام؟ يختلف عن هاي الاناناس هاي المعروفه. بسم الله. Wow يا الطعم. يابا من اطيب الشغلات اللي اكلتها بحلقة.